هيدي بيئة البقدونس من الجنينة دغري. يا سلام يا سلام، أخضر مع الزهر، يا عيني على هالألوان الغير شكل، يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني على هالألوان. مننقيها فيها شوية أصفر هيك إلا ما يطلع شي بقلبها، مننقيها وبيعطيهم يفرم لنا إياهم، هو عم يفرم اللحمات. هيدي الكفتة عم نفرمها على المكنة، وهيدا البقدونس، البقدونس حوشناه من الجنينة، ليكي ما شاء الله على الألوان اللي عليه وهالريحة. وهيدا البصل تنعمل الكفتة. يلا يا سلام. هيدا فرمناهم اول وجه اللحمات. هلا بدي يمرق البقدونس والبصل بقلب المكنه، بيرجع بيمرق اللحمة وجه تاني وراهم ان شاء الله. هلا الكفتة ببطاطا شو بيحطوا لها قصة؟ المكون السحري يلي كتير بيطيب الصوص تبعها اللي هو ما شاء الله ما شاء الله الفليفلة الحلوة. هيدي الفليفلة الحلوة تبارك الخلاق. بدنا نحوش حتى تطلع الصوص، يطلع الصوص كتير طيب. حط لها فليفلة حلوة، هاي الفليفلة الحلوة. ما شاء الله ما شاء الله شو حلو، كل شي من الطبيعة طيب كتير طيب، وبيبقى له ريحة عن جد، بيبقى له ريحة. إذا فجيتي قرن الفليفلة، إذا فجيتي بتطلع ريحته بتعبق اللي حواليكي كلياته. نتفة البقدونس إذا أوريجانو كتير بتطلع طيبة. بقى شو فينا نعمل من الطبيعة، نعمل هيطلع شي كتير طيب. وهيدي الضيعة أكيد اشتقتولها، صرنا 4 أيام غايبين عنكم من الضيعة وهلأ رجعنا. وهيدي بيلزمنا للكفتة ببطاطا، بيلزمنا كم دوش بندورة غسلناهم، هلأ بنقشرهم وبنخرطهم مع قرن الفلفل الحلوة يلي هلأ عملناه مع البطاطا، 3 دويش بطاطا. هي كفتة ببطاطا يعني بدها 3 حروف بطاطا. وهيدا الفليفلة الحار ما بكتر، هيدا منو كتير حار بس بتعطيها طعمة للكفتة كتير طيبة كمان، شي حلو. البندورة والفليفلة صارت جاهزة، والبطاطا اللي قصيناها شرائح، والكفتة اللي عملناها. يا سلام. هلأ نروح على النار ونشعل الحطب ونبلش بالطبخة. النار شعلت ونحمي الزيت ونبلش بقلي البطاطا قبل الشي. بطاطا على الحطب ما فيني خبركن، ما فيني اخبركم. هلا بتروح اول مقلة وثاني مقلة كله بيروح. بطاطا على النار هيك دواء بدوقوها، بطاطا على النار، يا سلام يا سلام. وهيدي البطاطا استوت عم تحمر، بدي اياها نص قلي، ما بدي اياها قلي كاملة. عم تساعدني اختي ام حسن، صار لكم زمان ما شفتوها ولا سمعتوا صوتها. ما شاء الله على البطاطا كيف هيدي ام حسن، هيدي ست الكل. كيف احمرت ما شاء الله على هالنار. هي قال البطاطا خلقت للنار. صح. ما اكل بطاطا على النار ما اكل ابدا. هول الشبيبة ست ساره، يا سلام. وهالصبيه الحلوة هيدي جديدة على الكاميرا، ميني هيدي؟ هي ميني هيدي؟ لين. هيدي لين. اهلا وسهلا بلين، كيفك يا لين؟ الله يسلمك، اهلا وسهلا اهلا وسهلا يا ساره، كيفك؟ إيه الحمد لله، إيه الحمد لله. هلا بدها تشيل الست ام حسن البطاطا. هلا دور الكفتة. لحظة اسمه صور. مثل ما هو. ها؟ ايه. الكفتة نقليها نص قلي، ما بقليها تقلي كاملة. لا ما قلي وحده. لك اهلا بحسونه. ايه ايه النار. بيشوي كفتة بيكون. حدا بيحب يشوي كفتة، حدا بده ياكل كفتة ببطاطا، كل واحد بياكل على كيفه. والاكل بالبرية شو ما كلتي طيب كثير. يا سلام، شو هذا يا ابو سلو؟ شو هذا شو هذا شو هذا؟ النار شعلت، يعني كل واحد بده ياكل على كيفه معناتها اليوم. هيدا اللحمة المشوية بس بلا بصل. منو جاي على بالك البصل؟ منيحة هيك؟ هاي الفليفلة. فليفلة حلوة وفليفلة حدي شوي، بحط منها كمان قرن. حطينا الفليفلة قليناها وحطيت لها بصل كمان بنشوحها معها شوي. أنا حاطة بصل بالكفتة وقت اللي فرمناهم، بس كمان بحط بصلي هيك مع الفليفلة. وهيدي الست أم حسن زارتنا البركة اليوم بأم حسن. كيفكم؟ كيف صحتكم؟ اشتقنا لكم والله. طلعت لعند اختي اليوم زيارة، قال تعمل كفتة، قلت لها بنعملها على النار اطيب من الغاز. قال يلا بنعملها على النار، شعلنا هالنار وقعدنا. والله معك حق، على النار الاكل على النار ليكي ما بعده. الحمد لله مبسوطين كثير الحمد لله، الله يبسطكم. الله يحفظكم يا رب. اهلا وسهلا بالست ام حسن، اهلا وسهلا. وهذه البندوره حطيتها تتقلى شوي مع صوص البندوره، حركت البندوره وحطيتها تتقلى شوي مع الصوص. وهودي الصبية قاعدين عم يشموا الريحة لحد هلا، لسه ما ضاقوا، بدهم يذوقوا. اهلا وسهلا. بهالطبيعة الحلوة هيدي. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. سارة قال بدها سيخ كفتة، سيخ لحمة مشوي، عم نشوي لها إياه على الجمر. يا سلام يا سلام. هيدي البندورة عم تغلي، فينا نقول استوت البندورة. بدنا نسقط البطاطا. الله والله يا ام حسن، والله يا ام حسن، اللي بيقدر يطبخ على النار ما يأخر، لانه طبخ النار لا يعلى عليه. والله اللي بيقدر ما يأخر ابدا. هاي الكفتة؟ هاي الكفتة هاي الكفتة بدنا نسقطها هلا. يا الله. البطاطا بلشت تغلي. هلا ام حسن عم تسقط الفليفلة الحرة قبل الشيء. بعدين الحلوة. ما شاء الله. يوقع كلهم ما شاء الله. فليفلة بعدين البصل. ايه. أكل غير شكل. غير شكل. ما شاء الله على غير شكل يا أم حسن، غير شكل. تفضلوا كلوا معنا. يا ريت. تفضلوا شرفونا على الغداء. يا ريت. تفضلوا، أهلا وسهلا فيكم. يا ريت بهالأكل اللي بتبيض الوجه عن جد. إذا بتحبوا تتفضلوا معنا أهلا وسهلا. يا ريت قراب وفيهم يتفضلوا معنا ياكلوا على الروح النبي. اللهم صل على النبي على الأكلة. طبق الساعة ما شاء الله. ساعة يغزل العين. حطيناهم طبقناهم فوق بعضهم يغلوا شوي نتغدى وتفضلوا معنا. ايه 5 دقايق بيغلوا بقى ببعضهم 5 دقايق، لانه كل شيء مقلي، كله مقلي، بس ليتسبكوا ببعضهم شوي. وهيدي هي أكلة النار سريعة. أكلة النار سريعة كثير، ما بتاخذ وقت كثير. سريعة وطيبة. هلا هسه الملح، نسينا نحط الملح. هلا أم حسن بدها تحط الملح. بسم الله. هسه ولا حوض؟ هسه ما في ماني حاطة ملح أبدًا أنا، إلا شوي بالكفتة. والبطاطا؟ لا ماني حاطة لها ملح، هيدي هي. إيه بكفوا. والبهار؟ والبهار. البهار الأسود. بتحطي شيء غير البهار الأسود أنت مع الكفتة أم حسن؟ لا. بس بهار أسود. إيه بس بهار أسود. وأنا بحط بس بهار أسود. يلا هيدي، الله يسلم هالديات يا أم حسن. ايدين كلهم بركة ما شاء الله، كلهم بركة. تسلمي تسلمي. ما شاء الله طالعين ريحتهم بالساعة. ايه ما شاء الله. هذه كانت طبختنا لليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم، وان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، واذا كان عجبكم ما تنسونا بالتعليقات. وصحة وهنا، نشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.